الميديال سيرفيس عرفته منين؟ من الكوربس كالوزم، ده اول ستراكشر انا بدور عليه. ده كده ايدنتيفاي الكوربس كالوزم. الكوربس كالوزم ماشي فوقيه كده جروب. الجروب ده زي ما اتعودنا بسميه سالكس. اسمه ايه؟ من اسمه كالوزال سالكس. العينه التانية اهي نفس الكلام، ده كله كده الكوربس كالوزم. فوقيه جروب اهوت اسمه كالوزال سالكس. الكالوزال سالكس ده structure related الانتيريور cerebral artery. تاني سالكس هدور عليه سالكس كبير وفوق الكالوزال سالكس وباراليل ليه اهو. يبقى ده كوربس كالوزم وادي الكالوزال سالكس وادي السنجوليت سالكس. ما بين الكالوزال والسنجوليت عندي جايرس. اللي بالابيض ده اسمه سنجوليت جايرس. الفانكشنال اريا بتاعته هو الليمبك سيستم، الاوتونوميك نيرفس سيستم. بعد كده السنجوليت سالكس هكمل معاه لحد ورا، هلاقيه عاطي 2 ريماي. ادي واحد وادي التاني. اللي ورا هسميه تيرمينال ريموس وده هسميه اسندنج ريموس. ده اسمه بارا سنترال لوبيول اللي حوط السنترال سالكس. يبقى ده تكملة السنترال سالكس من على السوبيرو لاترال سيرفيس، حوط حاجة اسمها بارا سنترال لوبيول. الفانكشنال اريا موتور اند سنسوري تو ذا فود اند برينين. قدام الريماي وفوق السنجوليت سالكس كل ده اسمه ميديال فرونتال جايرس. ميديال فرونتال جايرس الفانكشنال اريا ABC attention behavior and concentration. بص بقى ورا هلاقي عندي واي شيب سالكس. عرفت ورا من قدام بالواي شيب سالكس. اول حاجه اسمه بارايتو اوكسيبيتال سالكس، فصل ما بين البارايتال لوب والاوكسيبيتال لوب اللي كان موجود المره اللي فاتت حته صغيره بس منه على السبيرو ميديال بوردر. مينلي هو موجود على الميديال سيرفيس. نزل قسم الكالكاراين سالكس 2. ده الكالكاراين، حته فيه ورا سميها بوست كالكاراين وحته اللي قدام سميها بري كالكاراين. الاثنين دولت البوست كالكاراين والبارايتو اوكسيبيتال عطوني تراينجولار اريا. الحته دي اسمها الكيونيوس. اللي فوق الكيونيوس هسميه بري كيونيوس زي ما قلنا المور انتيريور بري، واللي تحت الكيونيوس هو اللينجوال جايرس. الفانكشنال اريا هما الاثنين دول الكيونيوس واللينجوال جايرس. فيجوال اريا ايه structure related للكالكاراين سالكس posterior cerebral artery. ماشي. كل السيرفس سبلايد بالانتيريور cerebral artery اللي ماشي في الكالوزال سالكس ما عدا الاوكسيبيتال لوب كله سبلايد بالبوستيريور cerebral artery اللي ماشي في الكالكاراين سالكس. نيجي بقى على الانفيريور سيرفس. الانفيريور سيرفس متقسم 2 اوربيتال سيرفس وتنتوريال سيرفس. الاوربيتال سيرفس فيه 2 سالكس، واحد صغير ستريت وباراليل الميديال بوردر وجروب اهوت هسميه olfactory سالكس. بعد كده عندي اتش شيب سالكس اهو، واحد الضلع التاني وادي ماشي في النص ترانسفيرس. يبقى عندي olfactory سالكس structure related olfactory tract، وعندي orbital سالكس مقسمه لانتيريور وبوستيريور وميديال ولاترال orbital gyri. السيرفس ده كله البلاد سبلاي بتاعه متقسم 2 خط في النص كده هيقسموا الميديال هاف ولاترال هاف. الميديال هاف قريب من الميديال سيرفس هيبقى سبلايد بالانتيريور سيريبرال ارتري، واللاترال هاف قريب من السوبيريور لاترال سيرفس هيبقى سبلايد بالميدل سيريبرال ارتري. نيجي بعد كده على التنتوريال سيرفس. التنتوريال سيرفس فيه 2 سالكس، واحد لاترال اند واحد ميديال. اللاترال وهنا التمبورال لوب واقع، فيه لوب كده. السالكس اللي مكمل اسمه اوكسيبيتو تمبورال سالكس، اوكسيبيتو تمبورال مقسمه الى ميديال اند لاترال اوكسيبيتو تمبورال جايراي. بعد كده عندي كولاترال سالكس كله ستريت من اوله لاخره لحد ما يطلع فوق خالص اهو انا ماشيه معاه. كل ده كده كولاترال. يجي هنا يبقى ارش لايك زي القوس. القوس ده سميه راينال سالكس محوط حاجه اسمها الانكس. يبقى انا عندي كولاترال سالكس، عندي برين تيشو هنا اهو هسميه من اول فوق الموست راوندد والموست انتيريور ومتحوطه براينال سالكس هي الانكس. تحتيها البارا هيبوكامبال جايرس وتحتيها اللينجوال جايرس اللي احنا جايبينه اصلا تحت الكيونيوس من الميديال سيرفس. العينه الثانيه اهي عشان مش باينه بس ادي نفس الكلام، واحد لاترال وواحد ميديال. اللاترال الاوكسيبيتو تمبورال سالكس والميديال هو الكولاترال سالكس.
بتقسم هنا اللاترال اند ميديال اوكسيبيتو تمبورال جايراي. كل الميديال للكولاترال عايزه اسميه، مشيت مع الكولاترال وهنا انتربتد اتقطع هنا، بعد كده جه كمل اهو. القوس ده اسمه راينال سالكس، يبقى دي كده اسمها الانكس، وده كده اسمه لينجوال جايرس. عندي اتنين اهو، في برين تيشو ما بين الاتنين اسمه بارا هيبوكامبال جايرس. هعرفه ازاي من اللينجوال؟ هاجي من قدام اشوف الميديال سيرفيس عليه الكوربس كالوزم، اكمل مع الكوربس كالوزم كده، كل اللي وراه لينجوال جايرس وكل اللي قدامه بارا هيبوكامبال جايرس، لحد يبقى كل ده كده بارا هيبوكامبال، لحد ما اوصل قدام عند الانكس اللي هي راوندد ومتحوطه بالراينال سالكس. كل السيرفيس سبلايد بالبوستيريور سيريبرال ارتري ما عدا التمبورال بول. التمبورال بول المفروض تبقى موجوده كده، الموست انتيريور بارت اوف ذا تمبورال لوب. هنا في برين تيشو مش موجود، يبقى المفروض انها الحته دي فوق الانكس وحواليها كده سبلايد بالميدل سيريبرال ارتري. ما ننساش ان الميدل سيريبرال ماشي هنا في اللاترال سالكس، زي ما قلنا هنا كان عندي posterior cerebral ماشي في الكالكاراين وانتيريور cerebral ماشي في الكالوزال، الميدل cerebral ماشي في اللاترال سالكس. خلاص مش احنا كان الكوربس كالوزم الاجزاء بتاعته؟ لا مش عليك، مش انا اصلا only identify ايه ده كوربس كالوزم. لو سألك على البورتس هيبقى نظر، مش هيسألك عمره هنا.